فيروس كورونا المستجد. ايه هو الفيروس ده؟ هو واحد من الفيروسات اللي بتسبب عدوى الجهاز التنفسي واللي انتقلت من الحيوان للإنسان. ظهر أواخر ديسمبر عام 2019 في مدينة يوهان في الصين. الفيروس بيسبب مرض كوفيد-19 واللي أعراضه كالتالي: التهاب بالحلق، حمى، سيلان بالأنف، كحة جافة، الإرهاق، الصداع. طيب بيتنقل ازاي المرض؟ بيتنقل عن طريق الرذاذ اللي موجود في الهواء، أو لمس الأسطح الملوثة، أو الاتصال المباشر مع شخص مصاب. الفرق بين كوفيد-19 والإنفلونزا. قبل ما نتكلم على الاختلافات هنتكلم على أوجه التشابه. الاتنين بيسببوا مرض تنفسي، والاتنين بينتقلوا عن طريق اللمس من قطيرات والأدوات المعدية، وبالتالي طرق الوقاية نفسها مع الاتنين. بعد كده هنتكلم على الاختلافات. في أكتر من اختلاف بين الفيروس المسبب لكوفيد-19 والإنفلونزا. أول حاجة معانا فترة الفاصل التسلسلي، وهي الفترة اللي بيحصل بينها انتقال العدوى من شخص المصاب إلى شخص آخر. في كوفيد-19 من 5 ل6 أيام، أما في الإنفلونزا فهي 3 أيام. بالنسبة للأطفال، فكوفيد-19 الأطفال أقل تعرضا للعدوى، وحتى لو حد منهم اتصاب فبيبقى السبب من الناس الكبار. أما في الإنفلونزا فالأطفال هم عامل مهم جدا في نقل الإنفلونزا في المجتمع. معدل الوفيات وهو في كوفيد أعلى شوية بنسبة 3 ل 4%، وطبعا النسبة دي مش هتبقى دقيقة قوي لأن احنا لسه ما وصلناش لمدة زمنية معينة نقدر نحدد فيها المعدل الحقيقي. لكن في الإنفلونزا 1/10% معدل الوفيات، وده طبعا نسبة قليلة جدا جدا. هل الفيروس ده خطير؟ تعالوا نشوف. منذ ظهور الفيروس في الصين أواخر ديسمبر عام 2019، إلا أنه انتشر بسرعة كبيرة جدا في جميع أنحاء العالم، حتى وصلنا للحظة اللي بسجل فيها الحلقة دلوقتي 8,950,361 حالة إصابة. في مصر وصلنا ل 55,233 حالة. أرقام كبيرة تدعو للذعر، لكن في أكتر من حاجة ممكن تطمنا شوية، وهي الحاجة الأولى نسبة الحالات المصابة. 80% من الحالات عندها أعراض خفيفة أو ما عندهاش أعراض، 15% بس حالات وخيمة وتحتاج إلى أكسجين، و5% حالات حرجة تحتاج إلى تنفس صناعي. الحاجة التانية هي نسبة الشفاء. نسبة الشفاء من الفيروس كبيرة جدا لحد الآن. الحاجة التالتة إن إحنا لو التزمنا بالتعليمات هنقدر نقضي على الفيروس ده ونحمي نفسنا كويس. إيه هي التعليمات؟ نشوفها بعد الفاصل. تعليمات الوقاية من فيروس كورونا المستجد. أولا لازم نلبس الماسك الطبي خصوصا في الأماكن المزدحمة واللي مشتبه وجود فيها إصابات. الحاجة التانية والمهمة جدا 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 هي غسيل الأيدي. حافظ على غسل ايدينا بالمية والصابون كويس جدا جدا بعد ما نخرج، بعد ما نرجع من أي مكان، بعد ما نلمس أي حاجة. في أماكن كتيرة بنبقى فيها ما فيش مصدر للمية أو مفيش صابون، ممكن نستخدم الجل المطهر وده بيؤدي الغرض. طبعا لازم نلتزم بأدب الكحة والعطس، نهتم بغلي الطعام جيدا، ونحافظ على مسافة ما بيننا وبين الأشخاص اللي بنتعامل معاهم على الأقل 2 متر. نتجنب نلمس الأنف، العين، الفم بإيدينا وخصوصا لو كانت ملوثة. لازم ناخد وقت كافي جدا من النوم علشان نحافظ على المناعة بتاعتنا. في النهاية نتمنى ان الحلقة تكون عجبتكم، ولو عجبكم محتوى القناة ياريت تدعمونا وتعملوا سبسكرايب وتعملوا شير ولايك على الفيديو، وانتظرونا في فيديوهات جاية كتير جدا. نتمنى دعمكم ويسعدنا وجودكم معانا في القناة. السلام عليكم ورحمة الله.